ديال انني كنبتزك وانني كنهدك وانني كندير ليك وانني كنفعل لك، وانا متفقه معك. سيري دير القضاء، العيب والعار الا كنت انا كنبتزك وما تحاسبش، راه ما كاينش شي واحد فوق القانون، لا انا ولا انت. الا دايرة شي حاجة نتحاسب عليها. باش كطلعي تمضغي المسكه وتجبدي الكوميره، راه ما تصوري مني الريح. باش نقول لك، حيت انا الارشيف ديالك، انا ما تنهددكش اللي تمشي تقول لهم هيا طالعه في ال live كل تضامن وقفوا معايا كتهددني. انا ما كنهدد حتى واحد، انا كنجاوب على راسي، انا ما كنهددكش، انا كنجاوب على راسي. بخصوص التشهير، انت الاولى طلعتي كتشهري بيا انا وامي، ما عندكش الحق. شكون انت؟ شكون انت اللي كطلعي تهددي ولاد الشعب؟ وشكون انت اللي كتشهري بينا؟ عندك شي حاجة سيري للقضاء. اما بخصوص الارشيف ديالك في المحاكم، راه وليتي معروفة، صافي وليتي معروفة بنفس ال disque. انا بغيت حقي، انا محسنة، انا دخلت ندير الخير. الناس اللي كيديروا الخير بصح النيت والناس اللي كيعطيو بصح النيت راه ما كتجبدش سميتهم. باش تعرفي واحد القضية، الناس اللي كيعطيو بصح النيت والناس اللي كيصيفطوا بصح النيت، تيصيفطوا تيقول لك الله يرحم الوالدين، ما بغيتش نتعرف شكون منهم. المحسنه ديال المربوحه منهم عدد ديال الناس اللي كيعاونوا بصح النيت راه ما تيخرجوش يقولوها. اما داك اللعبة راه فايتين قايلين لها لك الناس، قلتي لهم انا محسنة، قالوا لك المحسنه سيري للاطباء، سيري للمستشفيات، سيري لدار العجزة وشوفي الناس اللي محتاجين، وتما كتبيني انك كديري الخير. قالوا لك هذا الخير ديالك راه ما دايش. يا خليوني ندير الخير في الشكايات ونطلع نقول انا الامبراطوره، انا ما تديريش عليا. انا باش نقول لك، كنتي عارفاني ما عنديش ال matériel، راه ما كنحبسوش. عارفاني البارح قلت لك ما بقاش غنهضر عليك وسيري عطيني اتساع، جاوبتك انا على هضرتك. اما انا راه ما غديريش عليا، انا راه ما كيدير عليا حتى واحد، وعارفاني ما كنخافش. ولا غتقولي نصبنا كاملين، ولا غتقولي درنا كاملين، حنا بربعه بينا، سمعتيني؟ حنا بربعه بينا. لا غتقولي درنا شي حاجة درناها كاملين، انتي وراجلك والمتشرد. من الاخر تبقاي تجبديني انا راه باقا لحد الان كنراعي، ما باغاش نبقى نحك على الدبره، حيت عارفه راسي اي حاجة كنقولها كنتحمل مسؤوليتها عليها، سمعتي؟ اي حاجة كنقولها كنتحمل مسؤوليتها عليها. بحال داك المرة طلعتي كتقولي لهم كتحرضني على الرشوة، انت مالكي قاصرة غنحرضك انا؟ قصيرة غادي نحرضك؟ انت راه كيقدك قد امي، راه انت غتسيريني انا ماشي غنسيرك. و plus الا عطيتي لشي واحد انت كتحملي مسؤوليتك، انا مالي؟ انا كنت داعيه شي واحد انا داك؟ انت الا بغيتي تعطي لشي واحد سيري تحملي مسؤوليتك منك ليه؟ ملي انا ضربتك على يديك تبقاي فين ما طلعي لي داك المتشرد الحامض ديالك. واخر ايام كتستعني بواحد recherché في المغرب، واحد عامر شكايات في المغرب. استعيني بعدا بشي واحد اللي يستاهل، شي واحد اللي نعم سيدي كاين، ماشي بواحد خايف. ياك كتقولوا الزروالي هارب من العدالة، ولكن البارح كان جالس في الجرده، مالك المتشرد ما خرجتيش عنده؟ ياك بينك وبينو غا 200 متر ولا 300 متر، ولا تنعرفك كاين ملي كان جالس في الجرده سير عنده. لا حقا باهجه جرات عليك شتي، باش تعرفوا راسكم ضعاف الشخصية. بقى في دارو راه خايف، خرج راه باهجه جرات عليه، وبعدا هو عنده جرأه وخرج فتح لكم live في الجرده. اما انت يا المتشرد الغبي، انت غادي في ال train وانت خايف، انت غادي في ال train وانت خايف. راه بزاف ديال النقاط كانوا فراسي ونسيتهم عليك انت بالذات، حيت باغا نهضر عليك اخر مرة. عرفتي علاش؟ حيتاش اصلا نفس ال disque نفس السيناريو. مشيتي عند اسماء بيوتي، كنتحمل مسؤوليتي، انت قلتيها ليا. مشيتي عند اسماء بيوتي وتصاحبتي معاها قبل ما دير اسماء البيوتي الفيلا، وتصاحبتي معاها من ايامات الانستغرام، وكنتي كتمشي عندها وكتدي ليها les cadeaux وتعاملتي معاها وما تشهرتيش. يلا انا كنتحمل مسؤوليتي، انت قلتيها لي وعندي ما يفيد بانك كنتي صاحبه اسماء بيوتي. نهار اللي كنا كنتغداو في قنيطره قلتي لي راني كنت مع اسماء بيوتي، ما عرفت كيفاش تجابتها الهضرة، وبقينا كنهضروا قلتي لي كنعرفها وفايت مشيت عندها وهذا وهذا وهذا. يلا مشيتي عند اسماء بيوتي ما تشهرتيش، مشيتي عند تريكس بوكريشه ما تشهرتيش، عييتي ما تلصقي باش تشهري. دابا فيما كيموت الميت كيتنسى، كنعاودو نجبدو ال40 ديالو. صافي فيما كيتسالى لك شي واحد نطلع انا مظلومة، انا دايرة، انا فاعله. الا كيبتزك شي واحد كتقولي انا كنبتزك، هادي راه اتهام خطير. الابتزاز راه عنده دلائل وعنده ما يفيد وعنده قرائن، وسير حطيهم. ياك انت قلتي كتعرفي القانون وانتي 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 انت، سبحان الله العظيم، واللي عرفتيه ما كيطول معاك. مولات الجمعية ما طولات معاك ياك. مزيان مزيان، حتى جبدنا مولات الجمعية غنجبد واحد السيدة. انت فاطمة الزهراء شوف تيفي وهضرتي فيها. انا كنت معاك نهار مشيتي انت وراجلك تغديتو عند فاطمة الزهراء شوف تيفي، ولا تعشيتو ولا ما نعرف في دارها، وطيبت لكم الطاجين. كنت معاك انا، يلا كنت معاك انا في شوف تيفي مع فاطمة الزهراء شوف تيفي. ياك فاطمة الزهراء شوف تيفي عرضات عليك لدارها، واش عشا ولا غدا ما عقلتش، ودارت لكم الطاجين وكان راجلها، وقلتي لي جبدت لي الزروالي وقالت لي الزروالي ما نصحاتك السيدة، قالت لك بعدي من الزروالي، سيري قلبي لك جهة اخرى وبعدي من هذا الشيء. جيتي كتهضري فيها. ياك النهار اللي كان عندكم تقديم ولا ما نعرف في كازا، واش ديك الروينه المحاميه فاش جابت لكم الشوا وجات فاطمة الزهراء وقلتي مجوعه وجات كتاكل وكتفعلوا، وانت العالم كتهضري فيه. انت سيري شوفي شي طبيب يداويك، نصيحة ليك سيري شوفي شي طبيب يداويك. انا منين خرجت قلت لك عطيني اتساع، راه ما بغيتش نفرشك، قلت لك الله يرحم الوالدين سيري بعدي مني. اما غتبقاي كيحسب غتصوري شي حاجة، راه اللي صورتيه من الاولين غتصوريه من الاخرين. على انت داك المداخلات اللي كطلعي وكتجبدينا وكتهددينا وكديري لنا حسابك ما عندكش مساءله قانونية عليهم، بحال بحال نمشيو انا وياك ما كاينش المشكل، عندنا التبادل ديال التشهير، غير انا ما باغاش التنازل. حسابك انا راه غادي نمشي وانت ما غاتجيش، لا شكاية متبادلة نحضروا فيها بجوج، نتقدموا بجوج. هاد السيدة هادي اللي كتقول لك محسنة، انا كنعرف هاد المحسنه واش محسنة ولا داخله دير الفتنة. وهاد السيدة اللي كطلع عند هاد خينا هذا اللي عنده تخابر مع جراندو، واللي عنده عده شكايات في المغرب وهو recherché في المغرب، وكتحرضوا علينا وكتخليه يطلع يسبنا ويعايرنا. هاد السيدة من نهار دخلت اليوتيوب قلبوا l'archive شحال من شكاية عندها، نفس ال disque كيتعاود، شكاية الشيفوره، شكاية لبنى، شكاية المواطن، شكاية حنان، شكاية ديال القصر الكبير ديال ايوب والاخر ولد العسكري، عده شكايات نفس الموضوع. الا في حين هي اللي كتطلع مع اكبر مشاهير، وكتطلع عند اكثر قنوات كيضربوا في الاعراض، وكتطلع عند اكثر قنوات متسخه. وانا من شحال هادي كنقول لك بعدي مني، من شحال هادي كنقول لك عطيني اتساع. اما بخصوص النصب والاحتيال، انت راه العالم كتقولي نصب عليك، والعالم كتجي تهضري فيه، العالم كتجي تهضري فيه. انا من شحال هادي عطيك اتساع تنقول صافي خلي الزمر، خلي الزمر، ما عجبكش الحال طلعت فرشتك، وانت عندك انفصام في الشخصية. مرة الاخت نور، مرة انا كانت كتصايب لي التفريغات، وملي شكرتيني وقلتي كانت كتصايب لي التفريغات، قولي ملي نصبت عليا في التفريغات، ماشي ملي طلعت انا وفرشتك وقلت لك اختي ما تبقايش تجبديني، انا ما شاهده لا معاك ولا معاه ولا مع غيرك، تبقاي تطلعي تدقي عليا. انا اخر live غادي نهضر عليك فيه، عرفتي علاش؟ حيت انت اصلا كتلصقي باغا لي يهضر عليك باش تطلعي تلقاي باش تهضري. انا ما غنهضر عليك، ما غنعرفك واش كاينه واش ما كايناش، واللي في راس الجمل في راس الجماله، سمعتيني؟ اللي في راس الجمل في راس الجماله. عندك شي حاجة سيري للقضاء، وكل واحد كيجاوب بداكشي اللي عنده. الحمد لله القضاء ما با ما باك باي الجميع، والحمد لله القضاء ما كيظلم حتى شي واحد. كما انت غتحاسبي حتى انا غنتحاسب، غير انا والله ما غنسمح، نجيك من الاخر، حيت انا ما بقى عندي ما نخسر، انا ما بقى عندي ما نخسر. انا شي نهار انا فكرت ندخل معاكم للحرب، نهار بغيت ندخل معاكم للحرب سينيت ما عندي ما نخسر. اما انا باغا ديري العاطفة باش ترجعي انت مسكينه مظلومة، راه اكثر وحدين تظلمنا هما حنا معاك. ها اللي تسب في عراضو، ها اللي تشتتت له دارو، ها اللي تسب في عائلته، ها اللي اخ غادي نرجع معاك غير واحد شوية بعدا كل التضامن مع الخزان. شكون اللي مشى كيقلب على الخزان باغي يتلاقى به؟ شكون اللي دار la possibilité باش يتلاقى مع الخزان حقا نبين براءتي؟ شنو البراءة غتبيني؟ شكون اللي كيتلصق باغي يتلاقى في القنوات؟ شكون اللي كيتلصق في الصحافة باغي يطلع يبان؟ يلا شكون اللي باغي يطلع يبان؟ انت كاع هاد الناس كدوري عليهم. ياك انا le moment اللي كنت معاك، ياك انا le moment اللي كنت معاك، الوقيته اللي كنت معاك، ياك انا ما عنديش كاع القناة، ما كنديرش كاع القناة. خوتي الا دخل هاد بوزبال هذا بلوكيوه نيشان، الا دخل هاد الحمق هذا حتى هو بلوكيوه نيشان. ياك انا الوقيته اللي كنت معاك ما عنديش قناة وما تنرميش الفيديوهات وما تنهضرش وما تنجاوبش ومخلياك على هواك. صافي ما كتقولي ديري قناة كنقول لك بلاش. شكون اللي كيعيط للصحافة وكيمشي يتلاقى الصحافة؟ شكون اللي باغي يبان باي طريقه؟ وانا تنعرف اللي باغي حقه كيمشي يتكمش. بحال اللي درت انا نهار درت الشكايات، ما خرجت قلت لعباد الله تعاونوا معايا، ما خرجت قلت لعباد الله عاونوني، ما خرجت قلت لعباد الله وقفوا معايا، ما خرجت قلت انا دايرة الشكايات. حتى النهار بداو عباد الله ديالكم تيخرجوا سرية البحث وتيقولوا دارنا وفعلنا وتركنا، وطلع المتشرد كيضرب في البوليس، وطلع المتشرد كيخرج سميتي وكنيتي، وطلع المتشرد كيهدد. ومنين رجعنا للمتشرد. شكون اللي عطى الاشهاد ديالي للمتشرد؟ خرجتي معلوماتي الخاصه، ما عندكش الحق، ما عندكش الحق. كيقول لك ها هو الاشهاد عندي عطاتو ليا فلانه، باش من حق غتعطيه معلومات ديالي خاصه؟ حنان شانيل تحكمات ب3 شهور مع موقف التنفيذ على الروسي اللي خرجت لراجلك، وانت باش من حق كتهزي الوثائق ديالنا وكتعطيهم للمتشرد؟ اذا انت مشاركة معاه، هذوك معلومات خاصه، شي حاجة بيني وبينك privé، علاش كتعطي للمتشرد؟ علاش كتعطي les screens ديال الناس للمتشرد باش يطلع المتشرد يهددنا بهم؟ علاش عطيتي بزاف ديال المعطيات بيني وبينك للمتشرد؟ علاش كتخرجي المحاضر للمتشرد؟ شكون عطاك الحق؟ شكون عطاك الحق باش تخرجي المحاضر للمتشرد؟ البخوش غاهجموا حيت عارفاكم غير des faux comptes. شكون اللي خرج المحاضر للمتشرد؟ اذا انت مشاركة مع المتشرد في تسريب المعلومات الشخصية ديال الناس في بزاف ديال الامور، وطلعي تقولي انا مظلومه. حتى انت مشاركة معنا في الجرائم. مالك انت ما كتشهريش بالناس؟ ما كتسربيش المحاضر ديال الناس؟ ما كتسربيش الاشهادات ديال الناس؟ اشهاد بيني وبينك انا عطيتهولك، علاش غتعطيه للمتشرد؟ من حقي ندعيك، من حقي ندعيك. وثيقة ديالي خاصة بيني وبينك عطيتها لك، طلع هو كيهدد بها يطو، كيكذب على يطو، حساب داك الشيء ما كاينش. منين طلعتي عند شهادات الضعف وكتكذبي حسابك المقاطع ما باقيينش. وراه كيما انت كتدعي الناس وكيتحاسبوا، راه انت كتدعي وغتحاسبي. واي واحد عنده سابقه في شي حاجة راه ما كدوش مرور الكرام، راه ماشي انت مالك ما كديري والو، سمعتيني؟ ماشي كتعطي لبنادم بخاطرك، تبقاي تبغي تباني تعطي لبنادم بخاطرك شوية حقا نصب عليا بحال اللي بغيتي ديري اللبنه. فين هي اللبنه؟ فين هو النصب والاحتيال؟ صورتي شي حاجه؟ صورتي شي حاجة من اللبنه؟ قلتي لبنى نصبات عليك، قلتي الشيفوره نصبات عليك، يا خرجوا كذبوا معايا وقولوا بانني انا وانا وانا الملك، يا اما نتوما ما مزيانينش. وسمع مدام جنينه، راه كاين الله واحد وكاين ملك واحد وكاينه بلاد وحده، ونحن تحت رعاية صاحب الجلاله كاملين. راه ما كتخلعيني لا انت ولا اللي معاك ولا اللي داير بيك ولا المتشرد الحامض السكيري رمضان معاك، ما تخلعينيش. حيت الا غتهضري جيبي تليفون راجلك وتليفونك واجي انت، وماشي عندي جوج نوامر ديالك، واجي داك الساعة نتواجهوا كاملين. اما انا تليفون واحد ها هو عندي، ما عمري بدلتو، نمره وحده ها هي عندي. ولا عندك شي تهديد كيثبت بانه ديالي انا، تهديد كيثبت بانه ديالي انا، سيري دعيني. ياك انت حزقه كتمشي كتجري كدعي عليها، حزقه كتمشي كتجري كدعي عليها، سيري دعيني. غير انا كما قلت لك حنا ربعه بينا، انا ما كنهددش، كنجاوبك. اما بخصوص الحوايج مكمشين ولا ما مكمشينش، راكي لابساهم في فيديو، لابساهم في فيديو ديال العيد الكبير ديال العام اللي ماشي العيد الصغير ديال العام اللي فات ولا ما نعرف، راكي لابساهم. وبلا اللي ما لبستيش، وملي لبستيهم كون كنتي بنت الناس غطلعي وغديري لهم الاشهار، سمعتي؟ بلا بزاف ديال الامور ما باغاش نهضر فيهم، وانا هنا غنحبس معاك، حيت انا كما كان الحال كنبقى بنت الاصل، وكما كان الحال راني بعدت منك شحال هادي، وكما كان الحال داروا بيا شكايات على وديتك انت، وانا الزروالي دابا اش بيني وبينه اصلا اللي داير بيا شكايه؟ يلا على وديتك انت، وانا الزروالي اللي كنت درت بيه شكايات اش بيني وبينه؟ على وديتك انت. شحال ديال الناس انا دابزت معاهم على وديتك انت، ميطو براسها وولدها فاش كنت كنتساب معاهم على وديت من على وديتك انت، حيت طلعت وكندافع عليك وتنقول دبر راسها ودبر راسها، وما كذبتش في شي حوايج فاش دافعت عليك فيهم، راني ما كذبتش، حيت انا راه ما غنجي لا منك ولا من غيرك. شي حوايج اللي كنت دافعت عليك فيهم داك الوقيته، انا راه ما تنديرش سحب الاقوال، شي حوايج دافعت عليك فيهم بصح نيت ماشي كذوب، ولكن شي حوايج ملي اكتشفتهم من بعد ما خوتي نتوما شاهدين الله يرحم لكم الوالدين. نهار طلعت واش قلت لهم شي كلمة ديال العيب؟ قلت لهم بغيت التقار صافي، ناضوا ليا مشاكل، نط ليا الروينه، بديت كنشوف داك الشيء ما هواش. بغيتي اختي تصيفطيني للحبس، انا ما كنمشيش للحبس على الخاوي. بغيتوني نبقى غادا معاكم في داك الجرائم ديالكم، انا ما غنمشيش في داك الجرائم ديالكم. بغيتيني اختي نبقى ندي دعاوي عند عباد الله كل مرة واحد شكاية جديده، هو المواطن دابا باقي كيدعي على حسابكم داك الدعاوي ديال عباد الله ما تيخرجوش. انا اختي ما قد على دعاوي عباد الله، انا ما قداش على الدعاوي ديال الناس. او واحد جوج ثلاثة نمشي نشكي بعباد الله. اليوتيوب كان مروج، كلشي ضحك، كلشي ناشط، كلشي مع بعضياتو، تا ولينا الشكايات، الحروبات، القيامة، حزقه ماشي كنجري عليها انا، ياك لاباس. ولا كيبغي الشكايات وكيبغي ياخذ حقه راه ما كيطلعش عند القنوات المتسخه، ما كيطلعش عند القنوات اللي كتهضر من السمطه لتحت، ما كيطلعش عند اشباح ما كيبانوش، ما معروفينش شكون هما اصلا. طاحت السمعة، علقوا الزروالي، خص الزروالي ياك من عام الفيل وانتم كتهضروا على هذا الزروالي، ما عييتوش وباز. انا بعدا غير هاد 3 ايام كنجاوبكم، موضوعكم حامض، عاد نبقى نفس ال disque كنعاودو، انا نفس ال disque نفس ال disque نفس ال disque نفس ال disque. ما عييتوش، ما طبتوش، ما عندكم عائلة تمشيو تزوروها، ما عندكم حياة تمشيو ليها، ما عندكم وليدات تقابلوهم، والتسليم تسليم ليكم ما كتعياوش. انا بعدا غا موضوع كنبقى نهضر فيه ونعاودو كيضرني في راسي، ما كنحملش نبقى نناقشو. سمعتي؟ انا ما كتخلعينيش وما كنخافش منك وما عمري غنخاف منك وما كنهددكش، سمعتيني؟ كنهددكش، كنقول لك غير بناء على شي حاجة لا بغيتي تقوليها قوليها، راه حنا مشاركين فيها كاملين. اي حاجة غتفكري تقوليها راه حنا فيها كاملين. ياك قلتي انت كنتي ما كتلاقينيش بوحدك، كتلاقيني مع راجلك، اذا انت راجلك كان معانا. وغلا غتحسب انا كتهميني، نصبات عليا، دارت عليا، عندي ما يفيد انك كتهضري على الاستاذ زهراش ب5 المليون كتقولي نصب عليك بلا ما نعطيك les détails. عندي les détails على مولات الجمعيه، كتقولي بان الا ما مشيتش وما عطيتش في ال cosmétique وخديت ال cosmétique خاصني فين ما نمشي نعطي. انت العالم كتهضري فيه. هادوك دابا اللي هما معاك دابا راه كي كنتي كتهضري فيهم. انا باش عرفت شهادة الضعف كانت كتقول لك عطيني les couches، باش عرفت انا شهادة الضعف كتمشي عند Déjà de France كطلب ليها الفلوس وطلعت ليها في راسها. انت اللي قلتيها المتشرد. نتوما باش تعرفوا راسكم مجموعين، هضر فيا نهضر فيك، النفاق تا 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 تا، راه واحد ما كيبغي الاخر. باش نجيك من الاخر، واحد ما كيبغي الاخر، مجرد مجموعة ديال البؤساء خلاها تحفه، مجرد مجموعة ديال البؤساء. اما البارح لا كان ضرك خاطرك وطلعتي ما قدرتيش تنقزي على واحد الناس ورجعتي دابا كتبتزني كتهددني قدامات الناس كاملين، قدامات الناس كاملين. سيري دعيني، سيري الا عندك شي دليل انني كنبتزك سيري دعيني، العيب والعار الا عندك الدلائل وما خداوش لك حقك. اما دواوه انا اللي غندعيك بها، دواوه والتشهير والكذوب انا اللي غنتابعك عليها. جيبي الدليل انا باش كنبتزك، جيبي الدليل باش كنبتزك. اما الهضرة ما كتشري خضرة ومضيغ المسكه راه كيجي واحد النهار وكيصبح عليه الصباح. والشيفوره راه ما تعتقلاتش على وديتك، الشيفوره بالنسبة بخصوص التشهير ديالك راه كانت غتخرج في حاله سراح. الشيفوره تعتقلت على ال audio الشهير ديالها اللي انا دخلته للسيد وكيل الملك وسمعوا شخصيا، ومن حقي ندير تبليغ بجريمة، وانت عارفه ان الشيفوره تعتقلت على الوساطة، ما تعتقلاتش على وديتك. اميطو ما تعتقلاتش على وديتك، تحكمات على وديتك ولا ولادها على وديتك، على نشر الصورة. وانا نهار اميطو نشرات التصويره راه طلعت وقلت لها اميطو راه التصويره اللي نشرتي حدي راسك منها، سمعتيني؟ ما تعتقلوش على وديتك. اللي كتفرحي وكيحسبك راه تعتقلوا على وديتك. لبنى 3 الشكايات ما تعتقلاتش، تحكمات بايقاف التنفيذ. انت بغيتي تباني بان الناس تعتقلوا على وديتك وداروا على وديتك، راه ما تعتقلوش على وديتك، ما تعتقلوش على وديتك. غير ارتاحي وسيري تنعسي، راه الحمد لله عندنا قضاء نزيه. والبارح اللي كتهددي السيدة وكتقول لها خلصت عليك 5 المليون، 5 المليون، انت اختي كتقولي واحد الارقام خيالية. بغينا نعرفوا حنا هذا البحث ديال 5 المليون منين، 10 المليون. انت ملي كتدخل هاد الفلوس، حنا كنعرفوا الفلوس اللي كتدخل المغرب راه عندها الرقابة، ها 10 المليون، ها 5 المليون، ها حنا كنعرفوا راه عندكم حق تدخلوا 10 المليون في العام. الارقام انا ولاو واقيلا كتزيدي بلاصة ما كتبغي تقولي صفر كتزيدي اصفار. راه حماض هادشي وبزال وكان صافي طلع عليه الصباح. حنا راه نفس ال disque كيبقى يتعاود، غير ملي تبغي تطلعي تقولي شي حاجة قولي شي حاجة منطقية، سمعتيني؟ قولي شي حاجة منطقية. وحتى انت براسك دابا، براسك اخر مرة غنهضر عليك، حيت يا ربي تسمح لي من نهار دخلتي لحياتي وانا اللور اللور، من نهار شفتك ودخلتي لحياتي وانا اللور اللور، ما طفرتو، كنت بخير مرتاحة مسافرة لابسه واكله عايشه. زعما انت حتى جيتي هاد 4 شهور هذيك اللي عرفناك ولا داك 6 شهور انت اللي عيشتينا وانت اللي عشنا الرفاهية معاك. فين عشنا الرفاهية معاك؟ ياك انا معاك فاس ملي انت لاباس عليك، واخا غنرجعوا لاباس عليك، ملي انت لاباس عليك وانت كتعطي الفلوس وانت وانت وانت، ياك انا جيت عندك الفاس وجلست معاك في فاس ما عقلتش واش 5 ايام ولا 4 ايام ولا شحال، وانت كتباتي في لوطيل وانا كنمشي نبات عند عائلتي. كنحطك في لوطيل ونمشي نبات عند عائلتي. ملي انت لاباس عليك وانت عندك الفلوس وانت عطياني 10 المليون، واقل حاجة خلصي لي غا chambre نبات حداك. اقل حاجة ملي انت عندك الفلوس وانت لاباس عليك خلصي لي غا chambre نبات حداك، ماشي كنحطك ونمشي نبات عند عائلتي ونفيق الصباح نجي لعندك. ياك قلتي ياك النهار اللي جينا من ازرو من عند ميطو انا وياك وطاطاهم، ياك حطيتك حتى 1:30 ديال الليل، حطيناك في لوطيل. ملي انت عندك الفلوس وقولي لنا لا ما تمشيوش في هذا الليل والليل عليكم، اجي نشد لكم واحد لوطيل راه غا 700 درهم. ملي انت عندك الفلوس، ياك انا اللي ضمنتك اول مرة باش كنتي كتجي تاخدي الطوموبيل، ما كتخلي لا caution لا والو، كتخلصي الطوموبيل بحالك بحال الناس 500 درهم وما 600 درهم داك الوقيته فاش كانت الطوموبيل باقا جديدة. هادشي اللي كاين. راه الناس اللي عندهم ال business المال، عمرك سفرتينا لشي اوتيل 5 étoiles، عمرك ديتينا لشي اوتيل 5 étoiles، عمرك درتي شي cadeau ديتينا لشي بلاصة. ياك اول مرة باش جيتي قلتي لي حقا تلاقيت معاك، طلعت معاك la chambre، عطيتيني واحد الميكه فيها شوية ديال الشكلاط، قلتي لي ديهم لولاد خالتك، ميكه فيها شوية الشكلاط، بقيتي عليا جبت لك واحد ال sac، جبت لك واحد ال sac شوية، احقا دابا نصيفطو لك مع الشيفور ملي رد الطوموبيل، احقا شتك ما شت. مرة وحده اللي جبتي لي داكشي ديال ال cosmétique عطيتيهم ليا ديال مدام البقالي ودرتهم لوجهي، ما عرفتش périmé وما عرفتش داكشي، خرج ليا الحبوب، عطيتيني واحد ال pack فيه شوية ديال هذا. ومرة واحد المرة عطيتيني ساعة عادية. عمرك جبتي شي cadeau نيت، عمرك درتي شي حاجة، عمرك عمرك عمرك. في حين انا ملي كنتلاقى بك راه كنتي كتخلصي هنا وانا كنخلص هنا، لدرجة ما واحد المرة قلتي لي نور تنتي يديك متقوبه كثار مني، تنتي باينة فيك بنت الخير. قلت لك الحمد لله، كل واحد ربي كيجيب له رزقه، الحمد لله انني انا كابره في الخير وبنت الخير وما مجوعاش. وراه داك بلا ما نعاود نجبد هذيك، خليها مشات لسيده المهملات، راه شافت بعينيها. الحمد لله ما كبرناش في الجوع، والحمد لله كبرونا والدينا على داكشي اللي قدو عليه وكبرنا في الخير، وما كبرناش كنظلموا الناس بالكذوب. حتى شاب عاد داروا له حجاب في الكذوب، كنكذبوا الكذوب على الميتين. انا منين عاطياك التسعة ومن بعدا منك راه ما خايفاش منك، راه ما خايفاش منك باش تدخليها لدماغك. انا راه ما كنخاف لا منك ولا من غيرك، الخوف من الله سبحانه وتعالى. والزروالي باش تعرفوا واحد القضية اللي كتقولوا الزروالي شاد عليها تسجيلات، الزروالي خايفة منه، الزروالي الله يرحم لك الوالدين، لا عندك شي حاجة عليا ما نسمحلكش وانت ما تحطهاش، ما نسمحلكش الزروالي وانت شاد عليا شي حاجة وما تحطهاش. والمجانين كون الزروالي شاد عليا شي حاجة غتشدوا عليا نتوما الاولين. الزروالي راه ما كان صديق ديالي، ما كان مقرب ليا، ما كنت كنهضر معاه، هضرت معاه مرة واحدة واش 2021 ولا ما نعرف، appel عادية. الزروالي ما صديقي، ما مقرب ليا، ما تلاقيت معاه، ما عمري كنت معاه في شي مجمع، ما عمري قوت ليه، ما عمري دخلته لداري، ما عمرو كان معايا، ما عمري صبنت ليه، ما عمرو جاب العيالات عندي يدير لهم الاحسان العمومي. الزروالي كنعرفو في اليوتيوب، انتقدني انتقدتو، سبني سبيتو في اليوتيوب، ما بقاش فيا الحال وسامحت ليه وسامح ليا. سمعتوني؟ الزروالي المخير فيكم دخلوا على ولادو، المخير فيكم دخلوا على مرتو، المخير فيكم صب ليه حوايجو، المخير فيكم سعى ليه. عاد غتهضروا فيا انايا، انا ما دخلت زوافريه عندي للدار، ما دخلت صحاب قنوات عندي في الدار وبداو كيسبوني وكيعايروني، ما دخلتهم على ولادي، ما جمعوا ليا لولادي، ما سعاو ليا. اللي فيكم الوليه رديتوه ليا. ما عمر الزروالي عطاني شي ريال، ها وجهي ها وجه الزروالي. ولا الزروالي شد عليا شي حاجة التقليد عليك اخويا الزروالي وانت ما تحطهاش، حطها ليهم. الا عندك شي حاجة عليا حطها باش يبردوا. كون يشد عليا الزروالي يشد عليا المتشرد ديالكم المبتز، كون غيشد عليا انا الزروالي غيشد عليا المبتز ديالكم، المبتز ديالكم ديال المتشرد طلع كيهدد هو اللي غيحط. وانتوما اللي عاشرتكم وكليت معاكم وتعريت حداكم وخرجت حداكم، انت بعدا بالذات، ياك انا وياك الحمام هو الاخر مشينا ليه، ياك تعريت حداك مشينا لعين الله، كليت معاك، بدلت حداك، خرجت انا وياك، هضرت انا وياك، كنا انا وياك. اما اللي تيقولك شاده عليها، انا ما شاده عليها، ما شاده عليا. انا عندي دلائل كما كانت كتهضر فيا كتهضر في الناس. انا الدلائل اللي عندي كما كتهضر فيا انا وكتهمني انا، كانت كتهم الناس قبل مني. يعني هاد السيدة راه مولفه بالاتهامات. انا لا شاده عليا شي حاجة انت سيري حطيها. انا بعدا على راسي انا ما شاداش عليك، انا شاده عليك الهضرة في عباد الله اللي كنتي كتهضري في عباد الله. كما كتهميني دابا كنتي كتهمي داك الناس قبل مني. يعني انت متعوده اي واحد خاص تجي تهضري فيه، وهذاك راه مرض، راه مرض باش نبقاو نهضروا في عباد الله بالسوء. سمعتيني؟ وانا غنعاود نقولها لكم المرة الالف، كيت اللي دخل الزروالي لدارو، وكيت اللي دخل الزروالي ومعاه العزاره، وكيت اللي دخل الرجال لدارو، وكيت اللي جمع له الزروالي، وكيت اللي داروا السهرات الليلية. هز البنديره مسعود، سمعتوني؟ وكيت اللي سعى لهم الزروالي، وكيت اللي تلاقاو الزروالي في المطار بحال المتشرد وكيمسحوا ليه الكابا، سمعتوني؟ اما انا الزروالي ما خويا ما ولد عمي ما كيجيني ما قريب ليا. وكيت اللي دخلوا الشمكاره عندهم لديورهم وجلسوهم ما من عائلتهم ما من قبيلتهم، ما من عائلتهم ما من قبيلتهم. اللي غيجيو يهضروا على الشرف، الشرف نتوما الاولين هضروا عليه. صيفط شكون هذاك كان عندك في الدار؟ صيفطو هو شكون كنتي مجلسه عندك في الدار؟ صيفطك انت شكون ما كايناش في الدار ومخليها مع ولادك؟ يلا بغيتو نفركشوها نديروا ليها، نديروا لها، ما عندناش مشكل. راه الشرف والوسخ طالع من عندكم نتوما. اما انا ما دخلت عندي لا متشرد، ما دخلت عندي صاحب قناة، ما عمر شي صاحب قناة. انا وحده كنت عارفاها شنو كتسوى وعارفاها ما كتسواش، دارت la possibilité باش تدخل عندي لدارنا وما جبتهاش لدارنا. دارت la possibilité باش تجي عندي للدار وما دخلتهاش. وحده اللي دخلتها هي هذيك، وكانت اخر وحده، حيت عارفاكم منافقين. اما اللي غادي يجي يهضر على الشرف يمشي يرجع للارشيف ديالو ويشوف، راه الارشيف في اليوتيوب ما كيتمسحش. الحمد لله ما كنمشي نسعى في الخاص، ما كنمشي نقول في الخاص، ونهار غنحتاج، نهار غنوقف وغنحتاج ولا غنبغي نحتاج شي حاجة معاكم دابا بالذات بهاد الحرب اللي انا معاكم، غنطلع بوجه مكشوف وغنقول لكم اخوتي محتاجه عاونوني. غنطلع في قناتي وكاينين الناس كيبغيوني وكيتفرجوا فيا في الخاص وما كيهبطوش وكيصيفطوا لي les audios. تحياتي لميطو داك السيدة اللي صيفطات لي audio معاها وقالت لي لا احتاجيتي شي حاجة الله يكبر بك اختي. كاينين الناس كيتفرجوا فيا في الخاص وما كيجيوش في ال privé، يعني في السطح، وما كيجيوش كيكتبوا وكيتفرجوا فيا. وكاينين الناس معاكم وعرفوكم على حقيقتكم يا المتشرد الغبي. المهم باش نحبس مع هاد اختنا، انا كيف ما قلت لك اقسم بالله اقسم بالله اقسم بالله ما بقى غنجبدك، ما بقى غنعرفك واش كاينه ولا ما كايناش، ولا اصلا صافي حد بيني وبينك، ما بقاش غنجاوبك، ما بقاش غنناقشك، حيت اصلا مستشفى المجانين راهم مجانين. ما غنهضرش عليك، ما غنعرفكش واش كاينه ولا ما كايناش، باش ما نعطيكش فرصة فين طلعي تهضري. شي قولي حتى غدا العيد راه ما كنتفرجش فيك وما كنتفرجش في المتشرد، واقسم بالله الا كيوصلوني غير المقاطع. ودابا شي الناس اللي كيصيفطوا لي المقاطع بلاش ما تعاودوا تصيفطوا لي مقطع عليها حيت ما غنجاوبهاش. انا المحتوى ديالي دابا هو المتشرد. اما انت الا عندك شي حاجة راكي عندك عنواني وعارفاني فين ساكنة وعارفه نمرتي الخاصة، سيري دعيني باش مني نمشي للقضاء حتى انا داكشي اللي عندي غنحطو، ولا غنصب عليك راه ما غنصيفطلكش المليون وما غنصيفطلكش 5000 درهم. المليون ولا 5000 درهم اللي صيفط لك راه باقيين الروسيات ديالهم. الا غنديلك هادوك راه من مور ما كتقولي انني نصبت عليك راني صيفطتهم لك. سمعتي؟ سدينا سله المهملات حتى انت عطيني اتساع الله يرحم لك الوالدين. سمعتيني؟ عطيني اتساع الله يرحم لك الوالدين. راه كما انت كتجبدي عباد الله حتى حنا كنجبدوك. كما انت كطلعي عند ناس كيضربوا لينا في الاعراض وفي الشرف وعندنا معاهم الشكايات حتى انت مشاركة معاهم. يلا سيري بعدي مني الله يرحم لك الوالدين، وسيري نصيحة لك، سيري شوفي شي طبيب يداويك. نصيحة لك، نصيحة لك، سيري شوفي شي طبيب يداويك. راه الهضرة في عباد الله وكل مرة نهضر في واحد راه صعيب الحال. سيري الله يرحم لك الوالدين، انا باقا كنقول لك سيري بعدي مني. انا راه ما خرجت سبيتك ما عايرتك ما قلت لك تعطى، قلت لك عطيني اتساع ومن حقي. ضراك شي حاجة مني سيري راه للقضاء، ومنين نمشيو للقضاء اللي عنده شي حاجة يحطها. يلا تلاحي بحالك. المتشرد الغبي، المتشرد الغبي ما كانش كيحسبني بانك انت ضعيف لهاد الدرجة كاملة. احواز العيالات اللي كضرك، الاستعانة بالعيالات. شتي الفرق بيني وبينك؟ شتي لالاك شحال واعرة عليك، شتي لالاك شحال واعرة عليك. انني ما عمري مشيت جبت شي واحد يشهد ليا، وما عمري قلت لشي واحد يطلع يدافع عليا، وانا بوحدي قد نمرمد بامك اليوتيوب كامل. انا بوحدي وقد نمرمد بامك اليوتيوب كامل وما كنخافش منك. واعلى ما في حمار امك سرجو، حيت كون عند امك، كون عند امك ما دير، كون درتي الحل لراسك انت هو الاول. وكلنا المرحومة فرح الله يرحمها ويوسع عليها، والروح ديال المرحومة فرح غتبقى كتخدم على امك حياتك كاملة. وقريبا المفاجاة اللي غتشوف ديال المرحومة فرح، وقريبا الشكاية اللي غادي تكون، اللي غتكون بالانستغرام اللي دخلتي عند جراندو، اقسم بالله لا غتحط بك الشكاية، اقسم بالله لا غتحط بك فاش كنتي كتحرض على القضاء ديال مكناس جراندو. وباقي ما نقولش لك شنو كاين الدليل ديال داك الشيء، تندويش من فراغ. متشرد اللي طالع عند مدام ارشيف، ما بقاتش مدام ارشيف، تحياتي ليها، المهم انا ما عندي معها حتى مشكل، ما بقاتش مدام ارشيف الخائنة، المدام الخرشف الدايرة ما عندش امك، ياك هذاك الشيء كلشي قلتيه فيها، ولاش غادي عندها؟ اش طالع عندها؟ باش تعرف راسك وليتي بيضيق ديال اليوتيوب، وليتي مبهدل اخر ايامك طالع عند مدام ارشيف. ياك مدام ارشيف ما مزياناش والصور ديالها نشرتيهم زعما وهذا. شتي الفرق اللي بيننا وبينك؟ انا بعدا شي واحد يقول فيا شي حاجة ما كايناش، واخا يكون البراءة ديالي على يدي، والله ما نطلع عنده، والله ما نمشي عنده.